السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبدو صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم اديتكم معايا محل نسمه حسب طلب مشتركة معنا في القناة اللي طلبت مني ملابس اطفال في محل نسمه. Bon، بالنسبة لمحل نسمه اللي راه جاي في شوبو، راه عنده توصيل لجميع الولايات خواتاتي. Bon، عنده الطابق السفلي راه فيه ملابس تاع الاطفال، سواء ملابس تاع الاطفال للعيد، ايضا عنده ملابس الداخلية، عنده بيجامات، عنده حاشاكم تقشيرات، الليبات، كل شيء كاين ما شاء الله، سواء للبنات ولا للاولاد. اما الطابق العلوي راح حاط فيه البيجامات والبدعيه تاني ما شاء الله. ان شاء الله يعجبكم ال vlog وتكملوا معايا للاخير حبيباتي. الصراحة اسعار في متناول الجميع، les modèles شابي شابي، خاصة شوفوا الاولاد اجيب لهم les modèles شابين وكل واحد والذوق تاعه، ولكن الصراحة عجبوني. ايضا بالنسبة للبنات خاصة les ensembles اللي بيهم بالسروال جايبهم شابين ما شاء الله. وان شاء الله ربي يرزق الجميع ان شاء الله. الله يفرحكم والله يقدركم باش تعيدوا وليداتكم، واللي ما عندهاش الذرية ان شاء الله ربي يفرحها ويرزقها بالذريه. بزاف كي نحط لكم ملابس تاع العيد، بزاف الاخوات اللي يكتبوا لي يقولوا لي هاجره ادعي لنا ان شاء الله ربي يرزقنا بالذريه. ان شاء الله ربي يرزقكم عن قريب ان شاء الله. ان شاء الله ما يجي العيد تاع العام الجاي ان شاء الله باذن الله يكون في يدكم بنيه ولا وليد ان شاء الله. كما تشوفوا معايا ملابس الداخلي للبنات 100% coton. هنا راني في الطريق تاع شوبو، ها ولا نسمه البنات، محل نسمه اللي راه جاي en face العادل شوب، راه غير قدامه الطريق تاع شوبو وين كاين المحلات. تفضلوا معايا وان شاء الله يعجبكم ال vlog وتكملوا معايا للاخير. صراحة اللي قدرت صورتها لكم حاولت نختصر ولكن الله غالب. احبكم في الله، خليت لكم لهنا والراحة. سلام. شوفوا البنات، هنا ديتكم الجهة تاع البنات. انا الجهة تاع البنات بغيت نبدا لكم بهذا ال ensemble. الصراحة ملي دخلت من الباب جبدني هذا ensemble ما شاء الله شباب. شوفوا السروال تاعه كي داير vraiment ما شاء الله. حاجة شابه، حاجة classe. Déjà الصغار راهم يبغوا يلبسوا كي الكبار، راهم يلبسوا كيما الكبار، والكبار راهم يبغوا. ما نكملش. ما شاء الله هذا شباب top، هذا ما شاء الله البنات بيه بالحزامه تاع شباب، يعطيك الصحة. والسعر تاعهم هو 740. عطيني غير السن من الى العمر تاعه. هادو من 6 حتى 12. سمحتوا البنات من 6 سنين حتى 12 عام ما شاء الله. وفيه الوان، هادو زوج، فيه هاد الالوان وفيه اللون اي البيج، هذا فيه البيج، في البيج كاين هاد la couleur وهاد la couleur. صحيتي مليحة هذا. بصح هذا ماشي كيف كيف، لا هذا شوف هنا ال col تاع في ال style واه style شباب هذا البنات ما شاء الله عجبني. كاين ثاني هذا موديل ثاني اخر غادي نوريه لكم درك، شوفوا معايا. La chemise تاعهم تتبدل من motif ل motif. La chemise تاعها هذاك très bien. صحيتي الله يحفظك. هو السروال تاعها ما شاء الله. في les tenues كيما هكا الحزامه تتبدل على حساب la veste كيفاش la couleur تاعها. صحيتي الله يحفظك اختي. دوك وين نروحوا حبيبتي؟ هذا ensemble تاع الاولاد شباب. هذا كاع الناس عاود هنايا. انا مجيت شانيل، شوفوا ثاني هذا ensemble ما شاء الله. الحزامه تتبدل، حزامه واه c'est vrai. فيستا كي تبدل حزامه تتبدل على حساب la veste la couleur تاعها، الحزامه تجي على حسابها. صحيتي الله يحفظك. فيه هذا ثلاثة تاع les motifs، فيه هذا الشانيل الفرنسي، فيه لوي فيتون، كاين لي لوي فيتون، وكاين ال motif تاع شانيل clair هذا. Très bien. كاين لي بو حاجة simple كيما هكا. والسعر تاعهم 690. 690. الله يحفظك. روحوا عاود هنايا يا درا خواتاتي ما شاء الله. هذا ثاني من 6 سنين حتى ل 12 ما شاء الله. فيه ال noir وفيه ال marron تاعه هو هذا شباب ثاني. ديري والسعر تاعه شحال؟ 590. 90. شوف الفيستا جاية دان هذه qualité turque. واه عندها الصح. شوف البنات كيما سمعتوا هذه qualité كيما نقولوا premier choix. تنجم تلبسها كيما هذا فيها ال daim وفيها cuir، تلبسها طويلة. Très bien ما شاء الله. صحيتي الله يحفظك. بالنسبة لهذا الموديل، هذا الموديل راه كاين كيفه. تاني فيستا طويلة بالنسبة للاخوات اللي عندهم بنيتات هكا دايرين الحجاب وطلبوني على الملابس للمتحجبات. هذا شحال حبيبتي؟ هذا ال prix تاعه 750. هذا 750. هذا ثاني ensemble شباب. la chemise تاعه وفيه سروال عمي. شوفوا الشيميز البنات كي دايرة، شوفي الشابة هذه في اللبسه يبان، وفيه ال noir ثاني. ال noir السروال يتبدل اللون تاعه يولي احمر. شوفوا هنا البنات، هنا السروال يولي احمر ما شاء الله. صحيتي اختي الله يحفظك. والسعر تاعه اللي راه 760. vraiment شباب هذا البنات. كاين قدامه ثاني هذه غوب ثاني بالنسبة لبنيتات صغار، السعر تاعها اللي راه 740. وكاين اللي قدامها ايضا هذه جاية فيسا تاع cuir 750. غادي عاود ديتكم هنايا ensemble ثاني ما شاء الله تاع بنيتات. هذا الله يخليك، هذا ما قلنا، هذا قلنا 760. السن لا السن كبير، هذا فيه حتى 13 مليحة. كاين هذه ثاني ensemble 3 pièces حتى 5 chapeau la jupe والحزامه تاعها la veste و la chemise وال collier تاعها. très bien ما شاء الله. هذا ثاني فيه ثلاثة تاع les couleurs، فيه هاد la couleur اللي فيها ال orange وكاين فيه ال jaune وال vert تاعه ولا من ال vert هذا هو. نروحو هنايا 750. هاد la robe motif تاعها ال simple اللي يبغي ال simple، حاجة simple، ويتبدل فيها la veste، فيها la veste ال beige، فيها la veste ال rose. هادو باقي فيهم 13 و 15. معايا خواتاتي كاين les ensembles منا اللي راهم فيستا وشوميز معاها وسنسله وجيبا، وهذه هي شابين les ensembles جايبهم هاد الخطرة vraiment ما شاء الله بالنسبة للبنيتات الصغار. وفيه ال noir تاعه الصحة. وهاد la couleur وحدها motif ماشي كيف كيف. هادي كاين هاد الموديل فيه الروج، فيه ال rose، وفيه ال orange، وفيه ال vert، وفيه ال jaune. très bien ما شاء الله. هاد la veste noire تجي معاها la jupe فيها ال marron. ايه جيبات تبدل كي تبدل فيستا السعر تاعهم كاع كيف كيف. صح هذه 560، هذه 850، هادو 850 البنات. هاد الغوب، هاد la robe فيها 4 pièces. la robe شوفوا شنو في يديها تاعها 5 pièces، فيها حتى الحزام، كاين la robe الحزامه و la veste تاعها وال sac وحتى ال collier. صحيتي حتى ال collier. تدوها الصباط، تدو لها الصباط. شوفوا البنات ما شاء الله. même هاد ال motif فيها la robe noire، الحزامه تاعها noire تاني، فيها les couleurs في la veste، فيها الروج، فيها ال marron. صحيتي. كيما هذه شحال السعر تاعها ما هضرناش. هادي السعر تاعها 850. 850. وهذه هنا البنات هذه تاني 850. 850. الله يعطيك الخير. هادو تاني les ensembles البنات، هادو les ensembles فيهم ثلاثة تاع les couleurs، فيهم ثلاثة. هذا الباش تاني هادو فيهم حتى 15 هكا. هادو يحبسوا عند 12 عام parce que يبدو من 12 من 3 من 3 من 3 يبدو حتى ل 12 عام. صحيتي. كاين اللي يبغي la robe، كاين les jupes les robes. عندنا هادو من 2 حتى 5. كاين هاد ال motif تاني تاعه يتبدل من هذا وهذا يتبدل. وعندنا les jupes. شوفي السا كي دايرة البنات top. والسعر تاعها هذه 670 ما شاء الله. كاين هاد ال motif ثاني تاع هاد la robe، هذه ثاني شابه. هذه la jupe بالجيبه. كاين هاد الموديل فيه ثلاثة تاع les couleurs تاعو، هذه كيما هكا فيها noir. جبتي لي noir الله يحفظك تفضلك، دوريها لي قلبيها لي. شوفي la jupe تاعها شابه. هذه 650 البنات. كاين كيفها وهي في ال marron. البنات marron كي دايرة la jupe تاعها بيج ما شاء الله. très bien. نروحوا ثاني كاين هذا ensemble ما شاء الله شباب. هذا السعر تاعها 690. قلبي لي الله يحفظك. هذا فيه. مليح هذا. la jupe تاعها شوف كي داير فيها الحزام. شباب شباب هذا شحال؟ 690 نيشان. 690. Très bien. كاين كيما هكا ensemble ثاني جيبه ثاني ما شاء الله. شوفوا معاها فيستا فيها ال col زيادة. ما شاء الله. فيها la veste، la chemise. Très bien. ولا la jupe والشابو، حتى الحزامه كاينه. ما شاء الله شباب. حزامه تاني تتبدل على حساب la veste، فيه الغوج وفيه ال rose. ما شاء الله يحفظك. نروحوا هنايا تاني، هذا تاني شباب، هذه تاني بها بالجيبه. شوفوا معايا. لا لا فيها الحزامه تاني، فيها الحزامه البنات بالجيبه تاني. Bon كيما تشوفوا معايا هاي la marque ملبسينها ensemble تاني. هذا فيه ثلاثة تاع les couleurs، فيه ال marron تاعه، فيه الغوج تاعه voilà، وفيه ال rose. صحيت. تاني منا هادو بهم ب les jupes. هذا فيه خمسة تاع هذا 590، فيه خمسة تاع les couleurs. La veste تتبدل على حسب la couleur. واه هذا فيه jean clair، فيه شابو تاعها تاني شباب. حتى الحزامه كاينه. Très bien. الوان فيه ال blanc تاعه، فيه ال vert وال rouge وال rose وال grenat. شوفوا هنايا تاني هادو les robes، هادو بيهم بالفيستا تاني ما شاء الله البنات، والسعر تاعهم اللي راه 650 كيما تشوفوا معايا. هذا فيه l'âge كبير شحال؟ هذا يحبس حتى 14. مليح. هذا تاني كاين هذا الموديل، هذا فيه حزامه، هذا فيه حزامه صحيتي. هذا ايضا 590. 590. كاين هاد les robes تاني ما شاء الله تاني، هادو راهم بيهم بالبلازر تاعهم فيستا والحزامه اكيد. هادو كاين فيهم زوج تاع les motifs تاع la robe، كاين les décolletés كيما هكا اللي تبغي تلبس كيما هكا، وكاين الموديل هذا اللي la veste تاع la robe تاعه شوفوا كيفاش داير، يمشي كيف كيف، يمشي كيف كيف. هذا فيه تجي الحزامه فوق la veste، وهذا الحزامه تجي داخله même الفيستا شتيها كي تجي plissée هكا. هادو شحال حبيبتي؟ هادو فيهم les couleurs وال prix تاعهم 590. 590. نروحو هادو صراحة يعجبوا هادو تاني. تشوفوا الفيستا كي دايرة ما شاء الله. تاني هادو البنات، هذا كي تجي la veste noire تجي la robe beige، وكي تنقلب تولي la veste beige تولي la robe noire. صح، يديروا العكس. مليحة. تاني كاين هذه الغوب عجبتني ما شاء الله، اللون تاعها شباب باين ما شاء الله، وفيها الحزامه تاعها تاني. صحيت. هذا راه يدير 750. شوفوا البنات هذا الغوب اللي راها 750. هذه فيها l'âge كبير شحال؟ هذه راه باقيين هادو ثلاث حبات توالي شابه saison parce que شابه شابه شابه، عجبتني بزاف. هي classe حاجة شابه وتجي لجميع المناسبات. هذه ثاني تجي لجميع المناسبات، قرايه واه كلشي parce que شابه. هذا ال motif تاع مع فيستا بيضاء زاد يزيد يضوي ما شاء الله. شوفي كيفاش داير من تحت. صحيتي. هذا فيه حتى ال11، هذا حتى 11 عام. وهادو اللي منا، هادو اللي منا هادو كاين في ال noir وفيه ال bleu تاعه، باقي البيج من تحت. البيج ثاني شباب. نوريكم البيج البنات. شوفوا البنات ها ولا البيج ومعاه ال rose كما قالت الاخت، وال vert كاين. صحيتي. ثاني هذه presque كيما اللي وريتها لكم من noir بال blanc ثاني شابه. هذه كاين زوج تاع les modèles، كاين ب la ceinture هذه ب la fermeture، وكاين ب les boutons. صح، les boutons كيما هذه التالية. ها هي شوفوا les boutons تا واحد تاعها التالية ها هي مقفايه. صحيتي. وخا بالسلسلة. كاين هذه فيستا تاع الجين ثاني من 2 حتى 12. Très bien. روحوا هنايا هذه اللي فيها فيستا تاع الجين ثاني شابه. هذه ثاني ما شاء الله البنات، هذه presque كيما هذه الحية شابه. هذه 790 البنات. 750. 750. 750. لا يا نزيد يا نقص، راهم موالفيني. فيه حزامه. ال ensemble اللي صورتها لكم درك راه فيه الالوان ثاني. فيه الغوج وفيه البيج وفيه ال rose هذا تاعه، وكاين كيفه la veste تتبدل ال motif تاعها. هذاك les carreaux تاعه خفاف، وكاين هذا les carreaux تاعه ثاني. هذا فيه الغوج وفيه البيج وفيه ال rose. هذا ثاني من 12 حتى ل 15. اللي يبغوا les ensembles كيما هكا لبنيتاتهم، كاين les ensembles هكا، وكاين اللي يلبسوهم ثاني متحجبين، يديروا الحجاب بناتهم يقدوا يشروهم parce que الفيستا شوية جاية مسطوره. ها هو السروال جاي عريض ماشي مزير. صحيح. فيه les motifs وفيه les couleurs، كاين les motifs يتبدلوا، كاين هذا ال motif هذا فيه les couleurs، فيه ال bleu وفيه الروج وفيه ال rose. واه. من هذا من 12 حتى ل 15. صح. وفيه هذا ال motif فيه deux couleurs، فيه ال marron فيه ال vert، وهذا ثاني ال motif فيه ال marron فيه ال vert فيه الروج. ان شاء الله. شوفوا البنات ها ولا ملبوس هنايا في الماركة باش يبان لكم. شوفوا البنات كاين هذا غوب تاني شابه ما شاء الله، والسعر تاعها اللي راه 790 خواتاتي. شوفوا فيستا كي دايرة غوب ما شاء الله. تم حزامه والله. فيها حزامه مليحة. شكرا. راه كاين ما شاء الله même تاع الصغار هكا، راه كاين la mode جاي simple تاني كيما قلتي. شوفوا البنات مع هاد الفيستا تاني في حزامه. صح صحيح. فيه صغير وفيه كبير. فيه صغير تاني. روحوا les ensembles تاع الدم كيما هكا البنات. شوفوا معايا les ensembles ما شاء الله تاني. شوفوا غير يديهم هنايا كي دايرين. شوفوا très bien. هذا فيه ثلاثة تاع les couleurs، فيه البيج هذا تاعه، فيه ال rose تاعه هذا، وفيه ال marron foncé. très bien. وفيه ف la veste قصيرة، وفيه ف la veste طويلة كما في الماركة. هذا هذه veste السروال تاع بديت نتخربط. قلبي لي حبيبتي. شكرا. شباب هذا غادي نبدا لكم دروك بالملابس بالنسبة للاولاد. بالنسبة لمحل نسمه اللي راه جاي فيه شوبو، نعاود نفكركم راه عنده توصيل لجميع الولايات وعنده جميع الاعمار ما شاء الله. الاولاد عنده من 2 ولا عنده من deux، لا يبدو من 9 mois، 9 mois، 9 mois حتى ل 12. هيا ها سمحتوا ما شاء الله. donc غادي نبدو بسم الله. donc كيما هذا ال ensemble راه فيه 3 pièces. هذا لا هذا 4 pièces، هذا فيه الشال زيادة. هذا فيه حتى الشال، هذا 4 pièces والسعر تاعه 690 خواتاتي. هذا فيه جميع الاعمار ولا هذا؟ وهذا فيه جميع الاعمار. هذا من عنده من شوفوا البنات هذا يبدا من 6 mois. خليك وري لي غير هذا الموديل ال beige. ال beige تاني شباب. قلبي عاود صحيتي ان شاء الله. même الفيستا شابه البنات تاعه demi-manches. très bien. رايحة كاين البنات ثاني كلاسيك اللي يبغوا كلاسيك. شوفوا حبيباتي ما شاء الله. والسعر تاعهم ناكدوا حنايا على السعر 850. très bien. وفيه ثاني هكا هاك هكا خواتاتي، ها هما تاع الصغار ثاني السعر تاعه راه 750. même هذا شباب، هذا ثاني فيه هادو وفيه هذاك شباب البنات. ثاني هذا الموديل شباب vraiment ما شاء الله. فيه 3 pièces ثاني. فيه البونطالون تاعه noir ما شاء الله شباب. هذا شباب même اللون هذا اللي موراه الله يحفظك. باش نوروا الالوان اللي فيه. شوفوا البنات فيه هذا لا. ثاني هذا فيه الالوان ما شاء الله، يعطيك الخير. والسعر تاعه اين انت؟ فيه. ها ولا البنات 690. كاين ثاني هذا الموديل يهبل، هذا موديل شباب بالنسبة للاولاد الصراحة، موديل شباب ما شاء الله. راه به بال jean، bon راه 3 pièces كيما تشوفوا معايا. السعر تاعه اللي راه 690. فيه tricot demi-manches وفيه الالوان ما شاء الله. شوفي صحيتي، شوفوا راه فيه الوان نعاونك. وفي هذا اللون ثاني شباب، هذا اللون الضاوي كيما نقولوا حنايا. التريكو شوفوا هنا راه يتبدل، كل ما يتبدل اللون tricot modèle راه يتبدل، la couleur تاع ال pull ثاني تتبدل. الله يحفظك، صحيتي بارك الله فيك. شوفوا البنات ثاني كاين هذا الموديل ثاني ما شاء الله، ensemble 3 pièces كيما كتشوفوا معايا. تريكو ثاني demi-manches كيما كتشوفوا، فيستا شوفوا كي دايرة من الداخل ما شاء الله. شوفوا هنايا في يديها معها السروال، والسعر تاعها 690. هذه هي. bon هذا فيه l'âge من الصغير للكبير، 14 هكا، لا فيه 12، 12 فيه البنات حتى 12. 12 فيه ثلاثة تاع les couleurs، فيه البيج، فيه ال vert تاعه، فيه ال bleu، ال bleu. صحيتي. ça veut dire بالنسبة للاولاد السن 12 عام الكبير، والبنات حتى 16 عام هكا ولا 15؟ 15. شوفوا البنات هذا ensemble ما شاء الله، ثاني السعر تاعه 690، وايضا فيه الالوان. مش باغا نطول عليكم parce que المحل الناس كيما تعرفوا راه كبير ما شاء الله، وجايب سلعه ما شاء الله. ان شاء الله ربي يقدرني باش نوري لكم كاع راه كاين. هذا ensemble البنات ثاني جديد يا هضره خواتاتي، شوفوا كي داير ما شاء الله. شوفوا التريكو ثاني شباب مع السروال تاع الجين، وفي ايضا الالوان. شوفوا السروال تاع الجين خواتاتي الله يحفظك. والسعر تاعه normalement 690، 690. في هذا اللون وفيه ايضا هذا اللون، شوفوا ما شاء الله. وكاين هذا top du top صراحة، هذا جاي شباب simple classe vraiment شباب. هذا شباب ما شاء الله، هذا شباب. هذا فيه الكبار، هذا عند 5، هذا شباب البنات الصراحة عجبني شباب هذا. صحيتي الله يحفظك. ثاني كاين هاد الفيستا، شوفوا البنات راها فيستا معها تريكو معها سروال تاع الجين، والسعر تاعها ايضا normalement 690. هذاك 690، 650، 650 زدت عليهم معليش. صحيتي الله يحفظك. هذا ثاني كيفه؟ لا هذا ال noir، هذا différent، هذا فيرزاتشي. ايه هذا فيرزاتشي. واه هذا ال pull تاعه يجي demi-manches فيه noir. هذا فيه هذا ال motif، فيه ال motif تاع Louis Vuitton هذا الصغير في ال pull blanc، وفيه هذا تاع ال pull هذا تاني فيرزاتشي كيما هذا، بصح هذا في ال pull blanc. صح صحيت. وثاني كاين هذا شباب ثاني 3 pièces، هذا فيه les couleurs، فيه هذا ال vert تاعه سروال clair، وفيه هذا البيج، وفيه حتى ال bleu ما شاء الله. اللي يبغوا الجين البنات ها ولا على فيستا تاع ال jean vraiment ما شاء الله، معها تريكو ومعها السروال شباب. هذا ensemble 690 ايضا نيشان، ماناش غالطين. هذا ثاني يهبل هذا، شوفوا صوح تاع الصاك يجوا شابين. هذا ثاني شباب 720 مع سروال تاع الجين. هذا فيه من 6 mois حتى 5. هذا ما شاء الله، هذا من 6 mois حتى 5. شوفوا البنات هاد la veste عندنا تاع double face، تلبس على هاد الجهة تلبس على هاد الجهة. فيها les couleurs، فيها البيج، فيها ال noir، فيها ال bleu nuit، وفيها ال gris. très bien تلبس على ما شاء الله. وهذا ثاني، هذا ثاني شباب، هذا ثاني فيه جين، فيه هاد la couleur، فيه la couleur راني مديتها من بعد نوصلها نوريها، فيه ال gris. صحيتي. هذا 650 على هذا، وفيه ال gris ثاني تاعه. هذا 650 البنات ثاني شباب. هذا فيزاتشي قلت لي واه فيزاتشي. شوفوا البنات هذا ensemble ثاني بالنسبة للاولاد، فيه ثلاثة تاع les couleurs، فيه ثلاثة تاع les couleurs، فيه l'âge من الى هذا من 2 حتى 5. 2 ans حتى 5. والسعر تاعه وراه؟ هذا هو السعر تاعه 690. 690. انا غير حالين فمنا البنات، شنو نقول لكم، هذا رمضان غير رقد رانا مخصوصين منه والله، لا جوع لا والو، الحمد لله غير رقد. هذا تاني double face يلبس، هذا تاني شباب. هذا من 2 حتى ل 12. ما شاء الله، من عامين حتى 12 عام. من عامين حتى 12 عام. فيه les couleurs، فيه ال gris، فيه البيج، فيه ال noir وفيه ال bleu. صحيتي، هذا شباب البنات. garçon. واه. هادو تاع ال garçon، هادو تاني برادا، فيهم برادا وفيهم بوس. هادو تاني double face، هادو حاجة شابه بزاف في مليح double face هذا. عندك 10. وهادو ال prix تاعهم 590. 590، شكرا. فيهم les couleurs، فيهم هادو les couleurs تاني. ثاني هذا شباب. فيهم ال grenat، هذا noir يتبدل على هذا جوردن، كاين اللي يبغوا يلبسوا جوردن وكاع. واه. style تاعهم هذا. صحيتي. يعطيك الصحة. même شباب هذا ما شاء الله. روحوا منا، عجبوني هادو simples. ها هما هادو اللي قلت لك عليهم تاع الجين. شباب. في ال bleu foncé، يعني هذاك الاول اللي كنا نشوفوه فيه. واه. وفيها ال gris تاعها ثاني، ها هو. اي ما شاء الله. ال gris بالسروال noir او السروال تاعها. très bien. هادو ثاني يلبسوا من 2 ans واه. حتى من 2 ans حتى ل 12. حنبو كيف راكي تعرفي، علميني. واش؟ كي حافظتهم ولا عن انا راني حافظتهم هادو، l'âge تاعهم شاكين وش راك. سلامتك، ما شاء الله. الله يسلمك. وال prix تاعهم 790. ما شاء الله، الله يبارك. انت خصك تخدمي معايا وراني نخدم، تعاونيني شوية نجيبك ايامات. هادو فيهم les couleurs، هادو ما شاء الله، هادو راهم يدوم بزاف من عندنا، surtout هاد ال bleu nuit تاعه parce que شباب بزاف. شوفي السروال. شباب، c'est vrai، même سروال شباب، هذا شباب. ال qualité تاع la veste نيشان. تاعها شابه بزاف، وال pull تاعهم من manches longues. très bien. ال pull تاعهم manches longues. شباب. فيهم les تاني tissu. couleurs. هذا شباب البنات الصراحه، يعني ماشي مجامله، هذا فيهم شباب. les couleurs. 650. 650. الله يحفظك. فيهم les couleurs، فيهم bleu nuit، فيهم هاد البيج، Très فيهم bien. ال vert، وفيهم هاد ال bleu nuit ثاني، وفيهم ال marron foncé. ما بقالناش منه ال marron foncé حتى ان شاء الله. نجيبو ان شاء الله. هذه تاع 9 mois هذا. هادو يبدو من 9 mois حتى 5. حتى 5، هذا شباب، 630. فيه زوج تاع les couleurs ثاني، فيه ال bleu وفيه البيج تاعه. très bien، شباب هذا. كاين منا تاني شابين بالنسبة للاولاد. هادو منا يديروا 550 هادو. 550. هادو فيهم الروج، فيهم ال vert تاعهم. شوفي حتى ال jaune تاعهم شحال شابه، شوفي شوفي ال pull تاعها. très bien، شباب صغير، الله يحفظك، صح. شوفوا البنات، كاين منا les débardeurs هادو تاع الصغار، هادو 7 سنين 8 سنين نيشان. واه، 7 سنين. 7 سنين 8 سنين، السعر تاعهم 39000. وكاينين منها تاع 5 سنين 6 سنين ايضا، السعر تاعهم 39000. راني نحاول نسرع لكم. كاين هادو كل واحد والسعر تاعه، كيما هذا راه 69000 البنات، كاين هذا ثاني 69500، هذا ايضا 69500. كيما قالت الاخت راه فيهم les couleurs البنات، الحمد لله. هذا فيه ال gris واه، 13 عام 14 عام. كاين حتى بالنسبة 16. حتى 16 عام، ما شاء الله، 49500 البنات، 100% ها voilà coton كما كتشوفوا معايا. voilà، كاين كيما هكا ثاني 13 14 به بالبوكسر. هذا شحال كاش تاعه؟ من هما 79، هادو 79 الف البنات، même كتان، c'est vrai coton. شوفوا الالوان فيه ما شاء الله، شوفوا معايا خواتاتي. كاين من ثاني les couleurs ما شاء الله. البنات، كاين les bottes كيما هكا، هادو ماشي غلاض غلاض وماشي خفاف، يجوا علامة للعيد ان شاء الله باذن الله. وهما لا فيهم من 9 10 5 6، فيهم جميع الاعمار، ال 11 12 او لا 11 13. كاين حتى من عام حتى ل 13 عام. هي من عام حتى 13 عام البنات، وفيهم الالوان ما شاء الله. كاين اللي فيها المساك وكاين اللي فيها ال serre-tête كيما هادي. ايه. هادو تاني فيهم les couleurs البنات وفيهم الاعمار ايضا ما شاء الله. كيما هادي ال motif تاع Louis Vuitton، ال motif تاع Louis Vuitton فيها. هذه مع les bas Mont Vuitton مع Adidas Mont Vuitton ما شاء الله. هادو باربي. ايه باربي تاني حاضره. هذه تاني شابه البنات، couleur شابه. هادو فيهم مساك زيادة. ايه. فيها ولا المساك فيهم مساك زياده. هادو même نوريهم لكم البنات les marques. وهادو فيهم ال serre-tête، هاي ال serre-tête تاعهم على حساب la couleur تاع. صح. شوفوا البنات اللبه اللي عجبتني، كيشوف كي تلبس كي تجي ما شاء الله شابه بزاف. هادو les slips les bustiers تاعهم، les bustiers، وكاين débardeurs، كاين débardeurs، كاين demi-manches وكاين manches longues. هي مليحة ما شاء الله وفيهم كاع كاع les couleurs، كاع les tailles من 2 حتى 14. très bien. شوفوا البنات السعر تاعهم، شوفوا ال pull وحده راه 59500 و coton. شوفوا البنات coton ما شاء الله، même slip تاعهم 30000. اذا تدوهم ensemble صحتكم، تبغوا تدو كل واحد وحده ما كاش مشكل، ولكن راه فيهم جميع الاعمار. وايضا بالنسبة للالوان اغلبية بنيتاتنا كاع راهم يبغوا يختاروا وحدهم، راه كاين الالوان ما شاء الله سواء للاولاد سواء للبنات. هذه هي، انا ندير لكم غير حاجة خفيفة ولكن ما شاء الله ما بغيتش نطول عليكم الفيديو. كاين les pulls كيما هكا demi-manches تاني ما شاء الله، كما العادة مع نسمه 100% coton البنات. les couleurs شابين، السعر تاع 69500 تاني فيهم les couleurs. البنات اللي يبغوا كيما هكا يديهم الطوال تاني راهم حاضرين ما شاء الله، même l'âge الكبير راه حاضر. bon السعر تاعهم راه 109000. les couleurs كاينين ما شاء الله، الالوان حاضره، الابيض كاين، اغلبية يبغوا اللون الابيض الاسود، كاع الالوان حاضرين. الموف هما لا تاع الصغار اللي يبغوا حاجة فيها dessin خفيف ولا كاين هادو ينجموا يلبسوهم حتى من بعد زعما تحت زعما تيبغوا هكا عادي كيما نقولوا، ولا تحت قشهم تاني. قال لك واحد شوفي شوفي الله يحفظك، فهمتيني. الله يستر فضلك. فيه ال motif يتبدل ما كاش غير هكا، كاين كتبه هادي تاني ما شاء الله شباب. كاين شحال من الموديل البنات، هما الخيرات ما شاء الله. نروحو من نعاود جهة تاع الكولويات البنات، كاين كولون، كاين pantacourt، كاين demi-collant، كاين بونتيات، كاين كلشي. كاين ما شاء الله فيهم ال bleu فيهم ال rose وال blanc وال noir وال gris ما شاء الله، vraiment شابين. même الكتان تاعهم البنات يهبل، هذا 89500. فيهم l'âge من 2 حتى 14. سمحتوها خواتاتي، نفس السعر ولا يتبدل؟ السعر تاعهم يتبدل ولا نفس السعر؟ كبير 85 وا ولا كيف كيف. كنا نشوفوا فيهم قبل. وهادو لوفيتي، هادو لوفيتي فيهم les couleurs claires، فيهم ال foncé حتى ال foncé كاين، وفيهم les tailles تاني. صحيت. شوفوا البنات، بغيت نفكركم بلي محل نسمه ايضا عنده بيجامات كما حطيت لكم ملابس الداخلية بالنسبة للاولاد، ايضا عندهم البيجامات كما تشوفوا معايا بالنسبة للبنات، بالنسبة للاولاد يوجد جميع الاعمار والحمد لله. les survêtements ثاني كاينين. شوفوا بيجامات، انا درت لكم غير حاجة خفيفة. هادو صحا les survêts بيجاما، هادو les joggings. هديتكم الجهة تاع البنيتات. البيجاما كاين كيما هاد الموديل اللي في الماركة، يتبدل فيهم ال motif تاعهم ما شاء الله.